اهلا البنات ومرحبا بكم واهلا وسهلا ومرحبا الشيرات. اليوم صاي ولي وصلنا لنهاية الشهر رمضان ورانا في ايام العيد. كما هادو ايام العيد واحد يبارك به ويوجد له ويسقم له ويدير له حلويات. من بكري نعرفوا من يقرب العيد كيما هكا يديروا حلويات. اليوم انا جبت لكم حلوة سهلة وخفيفة وراهي tendance دروك. راني عندي دروك نديرو المقادير لكم. بسم الله على بركة الله، سموا بالله الشيرات، قولوا بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. الشيرات نبدو دروك. عندي قبصه تاع دهان مانغاري، هذه غارين تاع 250. غادي ندير 250 غرام تاع زبدة، ça veut dire نص القابصه تاع 500. ندير 250 غرام تاع زبدة، خلطها مليح كيما 200 انتي والمقدور تاعك انتي وعلى حسب ما درتي. انتي قادرة ديري من 250 غرام تاع الزبدة، قادرة ديري نصها انتي وما بغيت، قادرة ديري قابصه كاع complet. انا عندي درك كاس تاع سكر glacé، نخلط هذا السكر glacé مع الدهان. قادرة ديري الاخر batteur ولا انا عززت باش نجبده في الحق، والله لا عززت. 250 تاع الدهان كيما هكا، نزيد معاها دوك الحبيبات تاع البيض. عندي زوج حبات تاع البيض، الحبة الاولى درنا الحبة الزوجة. ودائما ما ننسوش الرشه تاع الملح، هي تعدل لنا الذوق تاعنا. هذه مفروضة. ومعانا مغرفه تاع la vanille مليحة، اي نكهة اللي بغيتيها ديريها. هذه انا مغرفه تاع la vanille، انا شاريه هذيك تاع الميزان، تاع الميزان بالك فيها واحد la vanille قاطعه قاطعه تاع بصح. ونبدا نخلط كلش. دوك حبيبات تاع البيض من احسن ديري يدك خير، يعني انتيا داخله يدك، ما عليك غير ديريها من الضربة الاولى وصاي. نزيدو دروك نص كاس تاع الزيت، غير نص كاس، ما با نص كاس، ربع كاس تاع الزيت، غير هكا ربع كاس تاع الزيت هكا. ونبدا نخلط صوالحي كاع في الخضرة حتى يذوب لي داك السكر. هذا السكر ناعم، انا دايرة سكر glacé، انايا كاس سكر glacé. هذا السكر ناعم على بالك يذوب بالخف. قادرة ديري سكر داك الحرش بصح الا تحكيه. نستغنى عن هذاك الحك ونستغنى على هذاك الصوالح ونبدا ندير سكر glacé خطره واحدة ونحطه. خلطنا الخليط تاعنا مليح كيما هكا، كيما راكي تشوفي جاسو كاع الصوالح اللي درناهم. ونبدو دروك ارواحي لي هنايا دروك بالفرينه. الفرينة غادي ندير لك ها الكاس الاول، غادي نزيدك كاس الزاوج، كاس الثالث، غادي ندير الرابع ونشوف كاس الرابع. درنا ربع كيسات. ما يخص الفرفاره خميره كيميائية، خميره كيميائية ما غاديش ديري بزاف، غادي ديري عند راس المغرف تاع القهوة اللي تشربي بها، تسكري بها تاع القهوة، غير عند راس المغرف. ماناش باغيينها نديرو الفرفاره بزاف، غير هكا فهمتي، رشه فهمتيني. ونخلط ونشوف شحال خاص. دخلنا ربع كيسات تاع الفرينة، ومن احسن ديك الفرينة تاعك تكوني مخلطه مغربلتها، ما ديريش الفرينة كيما هكا، هي من احسن في الكاطو mais ديريه غربلي الفرينة، jamais ما تلعبي بروحك وديري الفرينة كيما هكا، غربلي لها خرجي لها ديك الهواء اللي فيها. شوفوا الشيرات الكاطو كي طار قاعد نرول فيه. حنا على بالك في عادتنا كيما هكا بزاف شي يقولوا الكاطو ولا خبز ولا من يطير كيما هكا، عارف بلي غادي ياكلوا منه كاش حد، وهي غادي تقولي لي تاع العيد بالسيف تقسمي منه وتبدي منه. وهي اي صراحة نقول لك تبغى خبز تخبزيه في دارك وطيبيه غادي تاكليه وتطير منه هكا قشمه، يجي شي حد ياكل منها كل يحس غير ولدك، يجي صاحبك يعطيه morceau، اي راه كلا منها فهمتي. كل واحد حنا هكا ونلمو. الفرين العجينة تاعنا كاع بالفرينه. ما على بالك ما بقاتلناش القايمة دروك تاع نخدموا الكاطو، بصح بالسيف نفرحوا بعيدنا. وهذا هي العيد تاني فيه فرحه وفيه. ونزيدو دروك ما يخص الفرينة، زيد دروك نزيدو كاس الخامس، كاس خامس غادي نديره كاع، والسادس نعمره ونخليه على شيح ونشوف. دخلنا 5 كيسان واني حاسه بها شوية راهي تتلاصق لي، فهمتوني؟ غادي نزيد انايا من 5 كيسان غادي نزيد شغل مغرف، غير مغرف من 5. هذا السادس، هذا الكاس السادس درنا 5، غادي نزيد غير مغرف كيما هكا. هذا مكان وندخلها. العجينة تاعك jamais ما تعجنيها، غير هكا دخليها وصاي، شغل دخليها بعضها من بعضها. ولينا للشكل اللي يعجبنا واللي يفرحنا. بين تشوفي روحك ما تشققلكش كيما هكا صحي. هذا هو الشكل تاعها، الشعر ما تهرسش، كاين اللي ما ديري لها تتهرس لك كيما هكا. نديرها في كيس بلاستيكي بيدا موجودنا القوالب اللي غادي نعمرو فيهم. درتها في كيس بلاستيكي ونخليها ترتاح، ما غاديش ترتاح، غادي غير بدا موجد القوالب تاعي، نوجد السنياوه تاعي ونقي ال potager تاعي ونعاود نوليكم شغل نرفد على روحي الصوالح اللي راني حاطتهم. هذا مكان. ارواحي لي دروك القوالب اللي غادي نديروهم، ها هما لا هادو les cornets كما تشوفي، هادو هما. دروك نجيبو كيس بلاستيكي باش تعاوننا في التوريق تاعنا ونبدو بسم الله على بركة الله. نقطع منها كره، انا ما قلتلكش خليها ترتاح، شغلك خدمي صح، نقي ال potager، نقي la plan de travail تاعك باش تعرفي تخدمي، parce que ملي يكون عندك الخرده قدامك ما تعرفيش تخدميها. نرد هذه في الكيس بلاستيك تاعي ونعاود نجيبو كيس بلاستيك كيما هكا، نردو العجينة على جهة ونجيبو كيس بلاستيكي وندير فوقها كيس ثاني واحد اخر باش نبدو نورقو فيها وتجينا ساهله. هي التوريق تاعها ساهل ماهل، بصح باش تساعدك وصاي غير هكا. ما نديرش عجينه كبيرة، ندير عجينه غير صغيرة ونبدا نورقو فيها. شوفها غير في غيرنا، نعرفو العجينة راهي رطبه وشابه تتمشى غير وحدها، ما نديروها غليظة ما نديروها رزيده. شيرتك موجدين روحكم لل gâteau. déjà هاد الوصفة على بالكم راني دايرتها لكم في القناة في العيد، نظن الاول عام اللي فات درتها، واه ماشي عام اللي فات، الاول عام اللي فات درتها. على بالك هذه فرحه دروك راهي tendance ثاني، خرجت واحد الوقت ثاني درتها لكم ثاني الوصفة، غير العجينة غير هي، بصح الحشو نتوما بغيتي عمري. بالك مي توشيها كيما هكا ما تقيهاش بحبه، جهة طالعه وجهه مهوده، يليق يكون السقم واحد كاع كيما هكا، كاع تاع كيما هكا كاع نشم. نقلعو هكا دروك الكيس بلاستيكي تاعنا، شوف العجينة كي راهي رطبه وشابه، ونبدا نشكل فيها نسقمها. الزايد نقلعه، من بعد نعاود نرده، نعاود نعجنه. نجيبو ونبدا نقلعه هنا ثاني هكا هكا. ونحطوه كما هكا ونشوفوه على حساب ما انا قادرين، ونبدا نقطع هذا هو الشكل. شتي دروك، شتي هاد الفتحة اللي راهي هنايا كتشوفيها هايلة، هاد الفتحة اللي هنا هاي، هاد الفتحة الباب تحطيها هي تحتها وتبدي تطلعي، حطيها على ظهرها وديري ضربي واحدة الزوجة، ما با زوجه، تقف ليها شوية وتكاد. هذا هنايا وتبلعي غاية، الا تبلعي غاية شتي. ونعاود نسقم العجينة تاعي والزيادة نقلعه دروك. هادو الزيادة كيما هكا نقلعهم. نسقمها غير روحي، نزيد الجهة الاخرى. ونديها وقت. شتي مزينها. على بالك هاد الخدمة الكاطو يبغي la patience، يبغي الثقل، ما يبغيش وحده تكون يلا يلا قالي باغية نخدم خف خف باش نخدم، لا، يبغي الثقل ويبغي la patience، يبغي تدقيق في الراس، ما يبغيش غير هكا اجري وتي خدمتي الحبة وزوقتيها. واحسن من يكون كان عندك بزوز ولا كان عندك صغار ولا كان عندك، مادام تكونوا راقدين تنوضي الصباح بكري تخدمي صوالحك، ولا ملي ترقديهم تخدمي صوالحك كيما هكا، ماشي هو يلغى وهو ينقرش عليك وشاد في جلالك وانت قاعدة تخدمي في كاطو. لا، هذا الكاطو على بالك يبغي التدقيق، ما يبغيش الحس ولا الا toujours تكوني تخدمي كاطو وحدك. نضرب غير خطره باش ما نديرهاش خليطه. شوفي ونبلع، غادي نقولوا لكم الزوجة تاني ونبلع. سقم، شو كي سقمها، شوف مي راني نسقمها راهي تطوال وراهي نسقم الحجم تاعها. وللزياده toujours الزيادة كيما هكا غادي نقلعها هنايا. شتي نزيد نقلع الجهة الاخرى. ونسقمها ونمشي تولي دائريه. شوفي كاين سقم فيها، شتي حاجة سهلة معايا. وهذا هو الشكل. انا كمل كاع عمرت السنيوه كاع عمرتها كيما هكا، عمرهم ندخلهم الكوشة على 180 درجه، ملي نشوفهم حماروا من تحت نشعلوا عليهم غير من فوق، غير شغل يديروا ديك الصاده تاع اللي يشفوا برك، غير ينشفوا ماشي يحماروا، غير ينشفوا parce que هما اصلا راهم رقاق ما راهمش غلاط. ها ندخلهم دروك من بعد نوريهم لكم ان شاء الله طايبين. نعاود وريتكم الشكل تاعه من بعد ما طاب. هذه الصغيرة اللي بقات اجي الشكل تاعو من طاب كيما هكا، هذا هو الشكل تاعه. شوفي نخليه حتى يبرد باش نقلع les moules تاوعه، هادو القوالب تاوعه، وين يقلعوا غير بسهولة، غير ما تخافيش. شوفي غير بشوية تزيري هكا شوية شغل كمشيها الحبة هكا، دركي غير في راسك، شدي الحبة كيما هكا، شديها بين يديك ودركي، شوفي تخرج لك. هذا هو الشكل. نزيدكم حبيبه واحدة اخرى، غير هكا شدي كمشيها شغل، تقلعيها بالقالب وتدمريها. هذا هو الشكل. شتي دروك نقلعهم كاع ونبدو نوجدو للتزيين تاعها. نعاودو نولو دروك للطريقة تاع التزيين بعد ما طاب وسقمناه وخرناه على جهة. هذا هو الشكل تاعها كما كتشوفي. انا عندي quantité وعندي quantité واحدة اخرى كما هكا. على بالك دروك التزيين نتوما بغيتي تعمري، فهمتي؟ انا دروك راني غادي نعمرها بال noix de coco وال sauce caramel. sauce caramel déjà راني صنعتها في الدار، حاجة قادرة تصنعيها، قادرة تشريها، قادرة ديري sauce caramel، قادرة تعمريه تحشيه تاني ب noix de coco ولا تلميه بال confiture ولا ب sauce caramel ولا صوص تاع. كابريز، ولكن نتوما قدرتي ديريها. انا غادي ندير زوج مغارف، زوج كيسان تاع noix de coco، parce que كاس واحد ما غاديش يقدني، عارفه ما يقدنيش. غادي ندير زوج كيسان، زوج عبوره تاع noix de coco كيما هكا هكا. نزيدها مغرفه غير صغيرة تاع كاكاو، على بالك ديري noix de coco بالكاكاو ويعطيك واحد ال goût شباب. وممكن شغل casser الحلاوة اللي رانا غادي نديروها. غير نص مغرفه هكا نغربلوها باش نعرفوا الكاكاو بالخفيه. نخلط كلش كيما هكا بروحها تبدل la couleur وتعطيك بنه شابه. هي ونزيد دروك نلمها بالنيسلي كراميل، هذا صنعتها في الدار، دوك نوريها لك. راني عايدة غير دايرتها، شوفي هذه راني صانعتها انا، راني دايرتها في هاد البقعة تاع العسل، فهمتي؟ دوكا نلمها، قادرة تلميها غير بال confiture، قادرة اي نوعية تاع اللي تلميها لميها، ماشي مشروط غير بهاد الكراميل. نلم كلش دوكا كاع كلشي نخلطه، نلمها ونحاول. شوفي هذا هو الشكل تاعها، شتي ما نجريهاش باش ما تطيحليش وما تسيلش، من نقعد نعمرها ونحطها ما تسيليش، الا يكون القوام تاعها شاد روحه كيما هكا. دوك نديرها انا دروك في الكيس حلواني ونبدا نحشي نعمر فيهم كيما هكا، نخليهم على جهة ونديرو الشوكولاط تاعنا يذوب. دروك نجيبو الشوكولا تاعنا اللي عندنا، عندي شوكولا بيضاء، انا غادي نديرها بالشوكولا بيضاء، وانتيا ديري كيما بغيتي، ديريها بالشوكولا بيضاء، ديريها بالشوكولا كحلة، ديريها على حساب ما تبغي ديري. انا دوكا غادي نديرها في حمام مائي، نقطع هاد الحبيبات كيما هكا ونعاود. راني طرفت هذاك، نديرها في حمام مائي ونعاود نردها. نجيبو دروك المقص ونحشوها دروك. نقص هكا ونبدا نعمر، toujours ندير صبعي من تحت هكا ونبدا نعمر منها. شوفي زيد شوية هكا ونسكر. زيد نعمر واحدة أخرى، ندير صبعي toujours، دايرة صبعي من تحت كيما هكا، نسقم لك الكاميرا. شوفي ندير صبعي هنايا، شتي كان يبلعه، ها بلعتها وندخل هادي ونبدا نزير وندير. نشوفها تعمرت، نحس بها هودت تحت، نكتفي بهذا الشيء عندي، نقطع هكا ونشوف هنا خاصها شوية، نزيدها شوية ونقطع، parce que غادي من بعد غادي نقلاصوها بالشوكولاط. هذا هو. انا نعمر كلش ونعاود نوليكم. عاودنا جبنا الشوكولاط تاعنا بعد ما ذوبناها، دوكا نديرلها زوج مغارف تاع الزيت، زيت عادي زيت المائدة هكا، هاي وحده هاي زوج، وندير لهم رشه تاع هذا ملون ابيض، parce que نعرفوا الشيكولا البيضاء toujours من ذوبيها تقيها طق في الصفوريه، ما تعطيكش لون ابيض شباب. دروك انا غادي ندير لها غير هكا ملون ابيض غير شوية. باش تعطيني ديك la couleur البيضة الشابة الفاتحة. ونخلط كلش هكا ونبدا نقلاصي فيهم دروك. بعد ما عمرناهم نقلاصيهم ونبدو نقلاصو بالحبه. انا عندي هذه الشبكة تساعدني غاية، نحط الحبة هنايا ونبدا نقيس عليها الشيكولا كيما هكا. هذيك المغرف سقيه، هذيك المطبقة متقوبه كيما هكا مشبكه، هباك الحبة ما تطيح لك لا هاك لا هاك وتساعدك غاية. شوفي انا نعطيك افكار وانتيا essayez اللي جربك ديريها. هذا هو الشكل تاع les cigares تاعنا، التزيين خفيف والشكل شباب، وان شاء الله يعجبوك. هذا هو، شوفي نقلاصيهم كاع ونعاودو نشوفو كيش نزينوهم تاني الخطرة الزاوجه. نزيدكم حبه الزاوجه. شوفي هاد المغرف سقيه كيما هكا ملي تقلاصيهم كي تساعدك غاية، ما تخافي تطيح لك ما والو. هذا شغل فكرة انا نعطيها لك. شوفي تعاودي ترفديها بالكارفو من تحت غير بشوية وتضربيها غير هنايا، طاحت لك غير هنا، ما تطيحلوش كاع في الشيكولا تاعك. ونحطوهم. هذا هو الشكل تاعك. انا كملت كل كاع الحبات اللي راهم عندي ونعاودو نولي. هو الشكل تاعه بعد ما قلاصيتهم كيما هكا. دروك نقول للتزيين الزاوج. دروك راه عندي هذا اللي كيقولوا له حجر الجود وقيله، ولا عند كيسموه هذا tendance. هذا والله ماني عاقل عليه كي كيسموه، نقول لك انا غير شفت عند اللي يبيع الملازم الحلويات، قلت له اعطيني هذا راه tendance. ايوا على بها راه كاين كاع les couleurs، كاين في الصفر، كاين في الازرق، كاين في كاع les couleurs اللي يعجبوك ديريهم. انا غادي شغل مادام الشيكولا راهي خضراء غادي ندير لهم غير هكا الشكل، غير شغل نرشهم. وانتي زيني كيما تبغي، قادرة تزيني كيما هكا، قادرة تزيني خطوط كيما هكا، الشكل كيما يعجبك ديري، فهمتي؟ انا اللي عجبتني هذا الشكل كيما هكا كاع نرشه بهاد la couleur جاية حمراء مع الشيكولا بيضاء تكاسيها شابه على بالك. والله ماني عاقلة كيسموه، قال لي عليه مول الحانوت بصح مانيش عاقلة عليه. هذه قدام ما تنشف الشيكولا ولا هي نشفت لك وزربتي، عاودي بال pinceau ضربيها ضربه ولا زوج، حطي فوقها هاد حلوة اللجود ولا سكر ولا هو جاك السكر في الحق ما نعرفت مين تروح يسمي. انا غادي نوريه لك، ها هو شريتها ينباع بالميزان باش مين تروحي انت ما عرفتيش اسمه ولا هذا. هاي عطيتك سهلت عليك كاع الامور. انا نكمل هاد الصوالح كاع ونعاودو نوريكم ان شاء الله في طبق.